أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. الله الله أكبر. تكبير تكبير. ما شاء الله حياك الله. هؤلاء المستمعون لم يستمعوا عباقرة مصر مثل الشيخ عبد الباسط رحمه الله، عبد الباسط مثل المنشاوي، مثل الشيخ شعشاي، مثل الشيخ رفعت، ولكن هؤلاء قد استمعوا الآن مباشرة من قراءة من رواعي الشيخ حرك حفظه الله. ما شاء الله الله عظيم. بسم الله الرحمن الرحيم الله الله والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. الله تكبير تكبير. ما شاء الله سبحانك يا رب. الله أكبر. الله يكرمك، الله يحفظك، سلم عليك. ما شاء الله تكبير. مبروك يبارك فيك، ربنا يبارك فيك. ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله. تقليد شيخ عبد الباسط المصري. ما شاء الله الله اكبر. لا يوجد مقرئ القرآن. ما شاء الله انت الوسيله. ما شاء الله. زدنا زدنا. لا يوجد مقرأ، لا يوجد مقرئ للقرآن مثلك في الهند. الله الله اكبر. شيخ سامعنا يعني نلتمس من فضلتكم سورة ولم نشرح والدين ان شاء الله. بارك الله الله يزيدك. سامعنا من فضلكم نلتمس من فضلكم. لا مثيل لك لا مثيل لك. الله يبارك فيكم زادكم الله. نعم نعم. لا يوجد. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. شكرا شكرا. يعني لما يكون مثل المقارنين. لا راحتكم شيخ لا بس. ما شاء الله. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك ما شاء الله حياك الله حياك الله يا شيخ حرك. هؤلاء المستمعون لم يستمعوا عباقرة مصر مثل الشيخ عبد الباسط رحمه الله، عبد الباسط مثل المنشاوي، مثل الشيخ شعشاي، مثل الشيخ رفعت، ولكن هؤلاء قد استمعوا الآن مباشرة من قراءة من رواعي الشيخ حرك حفظه الله. ما شاء الله سبحانك يا رب. الله الله. نعم يا ابن مصر يا ابن مصر انت مجموع قراء مصر رحمه الله. اللهم زيدك. ما شاء الله.
وأما السائل فلا تنهر. الله. صلى الله على حبيبي. اللهم صل وسلم على سيدنا النبي. وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. الله. صلوا على حضرة النبي. اللهم صل وسلم على سيدنا النبي. ما شاء الله يا مولانا. بسم الله ما شاء الله. لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله. ما كان من نعمة فمن الله. ما شاء الله. لا وحدوا لا إله إلا الله واذكروا الله. اذكروا الله. لا إله إلا الله. مميز مولانا ما شاء الله. لا والله أكبر. الله أكبر. الله. ولله الحمد. لله الحمد. الحمد لله. لا بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. تكبير. تكبير. يا حبيبي والملايين. ما شاء الله. سبحانك يا رب. الله أكبر. الله أكبر. شكرا شكرا نشكرك. ما شاء الله. الله. لن يملكوا على أنفسهم هؤلاء المستمعون بمثل قراءتك لمثل قراءتك. الله أكبر. فصل لربك وانحر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. إن شانئك هو الأبتر. نعم حقا. سبحانك. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. الله تكبير. سبحانك يا رب يا شيخ. غذاء روحاني، غذاء سماوي، دواء روحاني، ما شاء الله سبحانه. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. صدق الله العظيم. الجوهري